في ليلة مظلمة وصل جندي من الجيش إلى بلدة صغيرة باحثا عن مأوى. للأسف كانت جميع غرف الفنادق محجوزة، فتوسل الجندي المتعب للمدير قائلا: يجب أن يكون لديكم أي غرفة حتى لو كانت سريرا على الأرض. فرد عليه المدير بتردد: لدينا غرفة مزدوجة بها جندي آخر قد يقبل تقسيم التكلفة معك، لكنني أحذرك. فهو يشخر بصوت عال جدا: فلست متأكدا ما إذا كان الأمر يستحق عناءك. طمأنه الجندي: لا تقلق، سأتحمل الأمر. وفي صباح اليوم التالي نزل الجندي لتناول الإفطار، فسأله المدير بفضول: كيف كانت ليلتك؟ فأخبره أنها كانت رائعة. تعجب المدير: ألم يزعجك شخيره؟ فرد الجندي بسخرية: لا، لقد تمكنت من إسكاته بسهولة. عندما دخلت الغرفة كان نائما بالفعل ويشخر بصوت عال. اقتربت منه وطبعت قبلة على خده وقلت له: تصبح على خير يا جميل. فجلس طوال الليل يراقبني.